الزياده الطبيعيه اثناء فتره الحمل، ودي بنحددها على حسب الوزن اللي انت داخله بيه الحمل اصلا. طيب بمعنى لو انت داخله الحمل ووزنك تحت الطبيعي المفروض تزيدي من 13 ل 18 كيلو، لو انت وزنك اوفر ويت او اعلى من الطبيعي المفروض تزيدي من 6 ل 11 كيلو. اما لو انت اصلا داخله الحمل بالوزن الطبيعي او النورمال ويت ممكن تزيدي من 11 ل 16 كيلو. اما بقى لو حامل في توأم فممكن تزيدي لحد 20 كيلو. بس الاهم من كده ان احنا ما نركزش مع زياده الوزن اثناء فتره الحمل، بس الاهم اننا نركز مع جوده الاكل نفسه عشان صحتك وصحه طفلك.